السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير على خير ان شاء الله يا ربي. دائما مع فيديوهات جداد، خصوصا ديال المناسبات اللي كيعجبكم بزاف. من بعد المتتبعات ديالي اللي كيطلبوني على العطريه ديال الدجاج وديال الشرموله ديال الدجاج ديال المناسبات، واخا راه déjà شاركت معكم، كاين الفيديوهات القدام راه كاين فيهم. غادي نعاود نشارك معكم العطريه اللي كنديرو في الدجاج. وبالنسبة للشرموله كاملة ان شاء الله تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي تشوفوا العطريه اللي غادي نديرو. هانتوما البنات الدجاج من بعد ما تغسل، بعدا راه الدجاج هو الغسيل، اول حاجة الدجاج هو الغسيل. هانتوما راه كتغسلوا بالملحه، كتفركوا بالملحه، كتحيد ليه الشحمه اللي فيه، كتحيد ليه كلشي داكشي اللي الشحمه، كتنقيه، تنقي منه ديك الريه اللي كتكون لداخل، كتنقيه مزيان. من بعد كديروه في الماء بوحدو مع الملحة، كيترقد واحد شوية. من بعد كدير ثاني واحد كتشللو، عاد كدير بانيو واحد اخر فيه الحامض وسكنجبير خضر والخل، عاد كترقدو فيه مزيان، عاد عاوتاني كتشللو، عاد كديرو في الشباكي حتى كيقطر. هانتوما البنات غادي نشارك معكم العطريه. هنا كاين الحامض، من بعد ما تطحن الحامض تنقى مزيان وتحيد منه العلف ديالو وتطحن مونينيكس. الثومه حتى هي تطحنات مزيان مونينيكس. الربيع، القزبور والمعدنوس. كيكون المعدنوس كثير على القزبور، القزبور تقريبا كديري غير واحد الربطه ولا جوج، اما القزبور كيكون كثير على المعدنوس، كيكون كثير على القزبور. هذه العطريه كدير السيدة اللي كتشرمل الدجاج، كدير المكعبات ديال الزعفران، كدير الخرقوم عود، سكنجبير، قعقله، كدير البسيبيسه، كدير البزار، هذا الملون. راكم عارفين الدجاج بلا الملون راه ما والو. صافي البنات، كدير السمن، سكنجبير حتى هو. صافي كتخلط كلشي. هانتوما القعقله وبسيبيسه مطحونين، سكنجبير، البزار، الخرقوم، القرفه عواد، الضامه ديال الزعفران، هذا السمن. صافي كتخلط كلشي مزيان وكدير الشرموله ديالها ما شاء الله. لانكم عارفين الدجاج من بعد ما كيتغسل مزيان وكيتحيد منه الزفوريه ديالو وكدير ليه هاد الشرموله هادي، راه كيجي ما شاء الله، كيجي الدجاج لذيذ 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 ما شاء الله. هانتوما البنات غادي تشرملوا بحال هكا. السمن، صافي غتخلط كلشي. هانتوما غادي كتفرك السمن، غتخلط كلشي صافي، وغادي تبدا دير الدجاج ديالها. ما شاء الله الريحة، غير الريحة طالعه، واحد الريحة فنه ما شاء الله. هانتوما البنات غادي ترقد فيه دابا الدجاج وتحاول تدخل مزيان ديك الشرموله في الدجاج، في الفخاد وفي الصدر، ما بين الجلدة، ما بين الصدر مزيان. هانتوما بحال هكا باش يتشرب مزيان هذيك الشرموله ديالو. العطريه البنات على حساب البنات كيقولوا لي شحال غادي يكفينا من العطريه، من شحال خصنا نديرو، على حساب كتشوفي على حساب الدجاج اللي عندك. انا هادو اللي كنشارك معكم راه ديال المناسبات الكبار، تقريبا هادو راه شي 200 دجاجه، تقريبا 200 دجاجه، 200 دجاجه. على الاقل كتجيب بحال مثلا 20 درهم 20 درهم 20 درهم قعقله، 20 درهم بسيبيسه، البزار، سكنجبير، خرقوم، كلشي 20 درهم. داكشي علاش كنشارك معكم ديال المناسبات الكبار. اما الدجاج قليل غديري عطية قليل. هانتوما البنات بعد ما شاركت معكم شوية ديال الفرحة ديالهم بالنحيره ملي كتجي كيستقبلوها بالزغاريت والفرحه ما شاء الله بالحليب والتمر، كيستقبلوا النحيره اللي غادي تنحر ديال المناسبة. هنا البنات راه الدجاج ديالنا طاب، هانتوما البنات راه طاب واستفناه هكا باش يبرد. صافي البنات غادي نبقاو بحال هكا حتى نكملوا كاع الكوام اللي عندنا باقي ديال الدجاج، حيت باقي عندنا كيطيب. صافي وغادي نستفوه كامل ونغطيوه حتى توصل المرحلة ديال القلا. دابا البنات غادي نشارك معكم القاعة فين كاينين، غنشارك معكم الداخل ديال القاعة. ما شاء الله قاعة زوينة، الطبالي زوينين. تابعوا الفيديو ان شاء الله، غادي نشارك معكم الداخل ديال القاعة كيفاش جاتكم وكتبوا لي في التعاليق. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله يا ربي. انتم البنات vlog جديد اليوم، مناسبة ما شاء الله كنتواجدوا في القاعة ديال الاندلس ما شاء الله. انتم البنات شي حاجة عصرية، شي حاجة واو. هانتوما ما شاء الله هانتوما ما شاء الله راه كلشي مقاد. هانتوما ما شاء الله كبيرة. هادو على حساب الديكور اللي بغيتو. عندهم هذا ما شاء الله، هذا طبالي مربعين ما شاء الله. هانتوما البنات، ها المكسرات، ها كلشي كاين. هانتوما ديكور جديد، هادو طبالي مربعين. هانتوما بريستيج فيه طبلة ديال الدجاج. هذه قاعة الأندلس، نقول ميم وادنون. هانتوما ما شاء الله، ها هي بلاصة المنصة. هانتوما الطبالي كامل هنايا فيه الطبالي. هذه المنصة. ما شاء الله شي حاجة زوينة. هذه بلاصة الجلسة ديال صحاباتي. يلا نخليكم مع تتمة الفيديو. صافي البنات، هذا الروز حتى هو من بعد ما تكملات ليه التفويرات ديالو، صافي بقات ليها التفويره الاخرى غادي حتى هو تفورو صافي، وغادي تغطيه. تتبغي تسربيه مع الدجاج، غادي ديرو مع الدجاج، غدير بريستيج، غادي تقادو حتى هو. المهم تبعوا معايا la vidéo ان شاء الله باش تشوفوا الاطباق اللي حضرات في هذه المناسبة هذه، ونخليكم مع تتمات الفيديو ان شاء الله وتشوفوا باقي فيه الجديد الفيديو، غير تبعوه حتى الاخر ان شاء الله. وما تنساونيش من les likes ديالكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، و les likes ديالكم البنات، وخلوا لي كلمة زوينة في les commentaires واش عجبكم الفيديو باش نعاود نجيب لكم الجديد البنات ان شاء الله ديال المناسبات. يلا البنات تبعوا la vidéo، راه باقي كاين فيه الجديد وفيه المفاجآت، وتشوفوا الحفل كيفاش داز، وتشوفوا الاطباق اللي ان شاء الله غادي تحط ديال المناسبة ان شاء الله. ما تنساونيش من كلمة زوينة في les commentaires ات ديالكم واش عجباتكم. يلا البنات مع فيديو الجاي ان شاء الله. سكينة ساوية، سكينة، سكينة ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، العروس ساوية، سكينة ساوية، العروس ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، ساوية، سكينة ساوية، العروس ساوية، العروس ساوية، سكينة ساوية، العروس ساوية، حسنية ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، الله ساوية، العروس ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، ساوية، سكينة ساوية، العروس ساوية، حسنية ساوية، محمد سالم ساوية، الله ساوية، سكينة ساوية، سكينة ساوية، محمد ساوي، محمد ساوي، محمد ساوي، العلي ساوي، محمد ساوي، العلي ساوي.